جو جميل وشاعري. الله الله، جو حلو اليوم، مو؟ فول اليوم. فول. يوم صدق حلو اليوم. هذا ماخذ الموبايل على حب، كل شيء ماكو. يلا حاط النارجيله والموبايل. هلا حمودي. هاي شنو؟ شلونك؟ اخبارك؟ شنو هالقسوه هاي شو اليوم؟ لك هاي؟ الله بالخير. ايش بيك قالب خلقتك؟ انت من وشك مكيس من ضايج عليمه، شوف ايش صار؟ قاعد تضحك علي انت والله؟ ما عيب عليك، مستحيل. صرت تحكي صوت، انا جيت قاعد يمك. اي ادري، ايش بيك؟ فهمني؟ غرقان السفن، ميت لكم واحد، ايش بيك ضايج؟ عليمه. محمد استحت غير العراق اليوم خسر. لا بربك، صديق كذي عبالي برشلونه، يا معود متعوده دايما هم عمودونا هيك العراق. شنو الجديد يعني بالموضوع؟ هم يوم يا صاعدين صاعدين ورط وخارطين، شنو الجديد بالموضوع يعني؟ شنو اللي صار؟ والله كل غيره على العراق ما عندك انت بعد. وداعتك انت عند غيره، بس مو وطنية مولده. بابا شوف لك فريق، شجع برشلونه احسن لك يا عرب، عمي يا عرب يا بطيخ. شجع العراق وراجع على حساب. الله يا الله، عبالي ايش عندك؟ واعي بيش عمي، واعي بيش، يا هل اجوا واشترى له واحد وش من عندهم. الواعي بيش يا ابوي. ومن يلعب اليوم؟ بس على اساس ما تدري هذا ترخص. وين الله وياك، الله وياك. ايش قد ايش قد؟ شجع العراق هذا. ما عنده غيره ما يشجع بلده، ما عنده غيره. صوت العراق الشعب كله يوحده، ما عنده غيره. وفات طويلا، لكن في الايام الان، اليوم الان، اللحظات التاريخية الان، الانية الان، العراقيون في حاله فرح، فلتكن فرحه طويلة، فلتكن فرحه.